السلام عليكم لا تيم، جيسبر راكم مليح. في هذا الفيديو اليوم راح نهضروا على كومون اكتيفي لو سون دو رادار دو ريكول في لي باف تاع البيبان. دونك الرادار دو ريكول في الكليو 4 الصون تاعو عنده باف، عنده باف صغير جاي بون في لي زونسيون موديل جاي تحت الفولون. في لي نوفو موديل جاي في لامال اون اريير لو بيب هذاك. دونك هذا داك لو بيب نقدروا نسمعوه في لي باف تاع البيبان، كو سوا لافون ولا لاريير. دو بريفيرونس نديروه في لاريير باسكو il attire l'attention كي دير المشاريع، ودني كيسمعوا لو سون ا لاريير خير من اللي يسمعوه ا لافون. دونك نديرلكم ديمونستراسيون هنايا على تاعو كي يجي دوريجين. دونك هنايا قلت لكم ندير لكم ديمونستراسيون هنايا. دونك هذا لو بيب تاعو دوريجين اللي جاي في الباف تاع الرادار دو ريكول في الموديل تاعه اللي جاي اون اريير ولا تحت الفولون. دونك هذا لو بيب هنايا كيتقرب الكاش اوبستاكل. فوالا دونك هنايا هذا لو بيب تاعو نورمال. هنايا دروك هادي دونك هنا كيفاش نسمعوه في لي باف تاع البيبان. دونك هنايا توجور ناكتيفو لوبسيون هادي من الميكوم تيست. نحبس اللوطو باش ناكتيفو ندير لو مود كاراج تو سامبلومون باش ما نخليش الموتور او رالونتي. دونك المود كاراج رانا هضرنا عليه في الفيديو اللي فاتو. ناكتيفي المود كاراج، ناكسيدي للميكوم تيست من ريغلاج سيستم فيرسيون دو سيستم. دونك لي 5 توش عندي انا هنايا ميديا ناف ايفوليسيون. دونك شاك ميديا ناف عندها شاك فيرسيون عندها المود باس تاعها من 4 حتى ل 10. دونك هنايا دونك عندي هنايا 23 83. ندير اوكي سوبريميه، ندير دوزيام مود باس 37 48. ندير اوكي، دخلت في الميكوم تيست. دونك هنايا نروح للميكوم تيست، ان سول كليك يا جماعه نستعملو ستيلو. فوالا دونك هنايا كيفاش ناكتيفو لو سون في لي باف. دونك عندنا البوطون هذا ساوند. دونك في لا لين دوزيام لين من الفوق، اللين الاولى اللين زوجة ساوند هذا 1 2 3 4 هنا الساوند. دونك هذه الساوند يا جماعه هذه غير في الرونو، داسيا ما تخدمش يا جماعه. دونك داسيا الرادار دو ريكول تاعها ماهوش روليي بالميديا ناف. دونك الموديل تاعه ماهوش روليي بالميديا ناف، روليي غير بالمارش اريير. دونك سي بور سا ما افيشيش في الاكران تاع الميديا ناف. في الرونو نو كاين الموديل تاعه. دونك هنا نروحو للساوند. هنايا الساوند هذه تلقاوها اوف. دونك هنايا عندي دوز اوبسيون، يا اما نديرها اون ولا نديرها اون بارونتيز سينيال. فوالا دونك هنايا ماشي كيف كي الا درتها اون نسمع غير البيب الاول تاع كي نفوت المارش اريير، ومن بعد كي نلحق الكاش اوبستاكل ما نسمعش التيتيت هذيك، ما نسمعهاش في لي باف تاع البيبان، نسمعها غير في الباف الصغير تاع التويتر تاع الموديل دي رادار دو ريكول. نديرها اون افيك سينيال هكا. دونك هكا نقدر نسمع. هذه الحاجه الاولى. الحاجه الزوجه نروح هنا سبيكر، هذه البوطون هذه الزوجه اللي منا هذا الميت، هذه اسبيكا سبيكر، هذه اون انجلي سبيكر لي باف اون فرونسي. دونك فيها اف ار، فيها اف وفيها بون فيها زوج، فيها اف ار وفيها اف. دونك هنا اف ار يعني اون انجلي فرونت اند رير افون اي اريير. فوالا وهكا اف يعني فرونت غير افون. دونك لي سبيكر افون لي سبيكر اريير، هذه اف ار وكاينه خط تحت الاغ يعني لاريير. دونك تسمع في لاريير. دونك هنا نديروها اف ار سبيكر اف ار. هذا واش نديرو هكا نقدروا نسمعوا الصون في لي باف تاع البيبان. نروح نسوفغاردي لي موديفيكاسيون اللي درتها في الكونفيغوراسيون. دونك في الميديا ايفوليوشن يعني في لي فيرسيون من 5 ولا 6 حتى ل 9
تسيب DSI config. في الفيرسيون 10 تسيب ريزيت. دونك ريزيت هذيك تجي نورمالمون هنايا منجعقل مليح. دونك هنايا دير DSI configuration، نستنى الميديا ناف يطفى روحو يعاود يشعل، ما نتوشي والو. يدي كالكو سكوند، واحد 15 سكوند ابيبخي هكا، لو طون لي كونفيغوري روحه. هاو طفى، هاو يشعل. دونك درت لكم من قبل فيديو كيفاش نبدلو اللوغو ديماراج. فوالا شعل هنايا. دونك هنايا نروحو للريغلاج. كنا في الريغلاج نروحو الاكرون. اكرون هنا كاين اسيستونس دو ستاسيونمون. دونك هنا نروح فيها. دونك عندي الكاميرا دو ريكول باسكو راني ماكتيفي ديجا الكاميرا دو ريكول، راني نديرها اون. ديتيكسيون دوبستاكل يعني لو رادار دو ريكول. رادار دو ريكول ندخل فيه. دونك عندي هنا كابتور اريير دو ستاسيونمون، راني نديرها اون يعني الرادار دو ريكول. لاليرت سونور، هذا لاليرت سونور يعني في لي باف راني نديرها اون اللي اكتيفيتها في الميكوم تيست. هذا المنيو يعاود يخرج لكم جديد ما يكونش كاين من قبل. تيب دو توناليتي كاين 3 توناليتي دو تاع لو بيب هذاك، كاين 3 توناليتي. دونك هذه الاولى، هذه الزوجه، وهذه الثالثه. دونك كل واحد شي يختار. دونك انا ندير 3. الفوليوم تاعها تاني تبدل وتزيد وتتبدل. هنا الفوليوم من 1 حتى ل 5. ينقص كيما هكا، هكا راه قوي، هكا راه في الوسط. دونك كل واحد وكيفاش يدير. دونك نخلو في الوسط نشوفو. دونك هذا الريغلاج تاع لي باف، الصون في لي باف. ولا نديرو ديمونستراسيون دروك في المارشاريا نشوفو لو صون كيفاش نسمعوه في لي باف تاع البيبان. دونك هنايا نوض الموتور. فوالا ندير المشارير. دونك هنا في المشارير كي دير المشارير راك تسمع دو بيب، البيب تاع لي باف اللي في البيبان والبيب تاع الباف تاع الموديل تاع الرادار دو ريكول. اسمع زوج. ندير المشارير. دونك هنا نسمعو دو بيب، الرقيق هذاك الايغي هذاك تاع الرادار دو ريكول، والقوي هذاك تاع لي باف. دونك هنا نزيد نقدم. فوالا دونك هنايا نسمعو دو بيب. دونك كاينه تانيك عفسه واحده اخرى. دونك كي تكون قريب لكاش اوبستاكل ادروات تسمع لو صون في الباب اللي على اليمنى ادروات. كي يكون ان اوبستاكل ديتيكتي في الكوتي غوش تسمع لو بيب في الباف تاع الباب اغوش. دونك هنايا لو بيب هذا اللي راه اريير في البيبان. دونك عنده دور مع لاتونسيون تاع الشوفير كي يكون داير المشارير. دونك مع ودنيه، دونك يسمع البيب ادروات كي يسمع البيب اغوش، يعرف بلي كاين اوبستاكل يا سوا ادروات ولا سوا اغوش. دونك هذه تاني اوبسيون مليحه راهي تساعد في التعاون في السوقه في المشاريع. وكاين بزاف الناس اللي عندهم بروبليم في المشاريع. كاين اللي راسو يدوخ، كاين اللي وذنيه ما يسعفوش مع عينيه مع كرعانه. فوالا دونك هذه واش كاين في لاكتيفاسيون دو سون في دو رادار دو ريكول في لي باف. وبارك الله فيكم لا تيم بور لاتونسيون. و ابونو اجمع في لاشين يوتيوب تاعنا، لاشين يوتيوب ابو وسيم، وفي لاباج في الجروب فيسبوك الجيريان رونو كليوكات تيم. والسلام عليكم.